بيوغرافي. لكن انا عارفكم نتوما المتتبعين ديال لاشين غومو اناليز ما غاديروش هذا الخطا، لان الا عقلتو حنا في الاول كنا شرحنا شنو هي لوطوبيوغرافي وشرحنا شنو هي لا بيوغرافي، وقلنا لوطو بيوغرافي هي écrire soi-même sa propre vie، وقلنا ان لا بيوغرافي بلا اوتو هي écrire une vie. ولكن سوا لوطوبيوغرافي سوا لا بيوغرافي كاينه خاصها تحترم واحد الخاصيه الا عقلتو عليها، هي لوتور سونجاج ا دير لا فيريتي. اذا كانت اوتوبيوغرافي لوتور سونجاج ا دير لا فيريتي ا سون بروبو، يعني هو كيهضر على راسو. اذا كانت une biographie l'auteur s'engage à dire la vérité à propos de la personne dont il est en train de raconter l'histoire. هذا ما كان. دونك اول حاجه غنضربوها في الزيرو، هاد لو كونداني امور تشد في الحبس وكان غادي يمشي يتعدم. الا قرينا الحياه ديال فيكتور هيغو هو ما عمرو تشد في الحبس، حتى راه مات هو عنده شي 80 عام او 90 عام، ما عمرو هو تشد في الحبس. دونك هذه اول حاجه نحيدوها من راسكم، هي على ان لو كونداني امور ايت بيوغرافي و فيكتور هيغو كيهضر على راسو. لكن انا بغيت نفسر لكم هو هذا الخطا منين جاي، علاش هذا الخطا شائع. نقول لكم هذا الخطا علاش شائع، لان لو كونداني امور عنده واحد البنيته، وحتى فيكتور هيغو كانت عنده بنيته. وفيكتور هيغو فاش كان تيكتب هذه القصه، راه كاين بزاف ديال المعلومات اللي غادي نفاجئكم بها، هو تيكتب هذه القصه كان تيتخيل راسو بصح بلاصه لو كونداني امور. حيت شنو طرا لفيكتور هيغو؟ فيكتور هيغو كان عايش في واحد العصر اللي لو بوفوار كاين عند ثلاثه ديال الحوايج: لارمي، الجيش، ليغليز السلطه الدينيه، الكنيسه، لي نوبل طبقات النبلاء، السلطه تقولوا السياسيه ولا الاجتماعيه ولا الثقافيه. دونك لارمي السلطه العسكريه، ليغليز السلطه الدينيه، لي نوبل السلطه الثقافيه ولا السياسيه ولا الاجتماعيه. هادو ثلاثه كانوا هما اللي تيحكموا. فيكتور هيغو واحد النهار كان مع بنته او ولدو من بعد غادي نضبطوا الامور، وحضر لواحد ليكزيكسيون. وهذيك ليكزيكسيون راه كان في عمر فيكتور هيغو، لانه هو تزوج صغير، كان ديك الساعه مازال صغير في لاج ديالو. وهذيك ليكزيكسيون لا ماركي. علاش؟ وغادي يقولها حيت شنو اللي طرا، ان في لو ديرني جور دان كونداني امور فيكتور هيغو كان تيحاول يدافع على واحد الفلسفه اللي هي ديالو، لكن هو ما كانش عنده الحق يكتبها. بحال اللي قلت لكم لا بواطا ميرفي، لو كان كتبها كيوصف لينا التقاليد والعادات ما يبقاش ان رومون، غادي يولي ان اثنوغرافي. والاثنوغرافي سي اون ايتود دي بوبل تراديسيون اي كولتور، يعني علم. يعني غيولي داك الكتاب ماشي رومون، غيولي ان اسي سيونتيفيك. هنا كان غادي يولي ان اسي فيلوزوفيك، كان غيولي كتاب فلسفي، ما غيبقاش قصه وما غيقراوش الناس، وربما غيتوجه غير واحد الطبقه ديال الناس. لكن هو فيكتور يقول الهدف من مورا الغومون ديالو انه تقرا واحد الشريحه، واكثر شريحه بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هذه القضيه، اكثر شريحه وجه ليها فيكتور يقول الكتاب ديالو راه ماشي هما النبلاء ولا الناس اللي قارين، اللي هو اصلا واخا كان تنتمي ليهم ما كانش عنده معاهم علاقه كبيره، لا كانت موجهه لافول العامه. وهنا غنردكم لأونتيغون. الناس اللي متبعين لي فيديو لقى واحد الفيديو انا هضرت فيه على اونتيغون وعلى لو بوفوار دو لا فول. بزاف ديال الناس تيقولوا سي كريون كي اكزيكوتي اونتيغون، سي اونتيغون كي سويتي مورير، ولكن اللي كان عنده كلمه الحسم سيتي لا فول. ملي وقفت لا فول قدام البالي ديال كريون وبداو كيناديو على ان داك لو تخيط خصو يخرج وخصو يتعدم، لا ما بقى قرار لا عند كريون عند شي واحد اخر، ولا القرار المباشر عند من؟ عند اونتيغون، باردون عند لافول. يعني لافول هي اللي ولا عندها القرار. هنا في لو ديرني جور دان كونداني امور لافول ماشي غير عندها بوفوار، وصلت لافول انها ولات ان ماساكر، ولات ان كوشمار. بور كي؟ بور لي بونسور، الناس اللي تيفكروا، الناس اللي عندهم مصير مختلف، الناس اللي خداو على العاتق ديالهم التنوير ديال ديال الشعب ديالهم، ولاو كيخافوا. لان فيكتور هيغو غادي يوصف لنا واحد الوصف رائع على ليكزيكسيون، غيقول لنا يعني ديكابيتي اون تيت كي بونس كي ريفليشي، اللي كتفكر
واللي عندها افكار في راسها كيدوروا، كنقطعوها حنا بكل برودة وكتطيح تحت من لاكيوتين وكيشدوها الناس وكتشدها لافول وكيتلاعبوا بها وهما فرحانين وكأنهم كيتفرجوا في شي مهرجان. يعني باش تفهموا لونفيرغور، يعني البعد الكبير ديال القصة ديال لو كونداني امور، راه سي با ان رومون سامبل، ماشي ان رومون اللي هو نو، سي ان رومون فيلوزوفيك، ان رومون فيلوزوفيك. يعني عنده واحد البعد فلسفي وكيحاول فيكتور هيغو كيحاول يناقش شي واحد